مرموش وحوش حوش حوش يا مرموش. أولى ماتشاته في البريمير ليج، مان سيتي ثلاثية 3-1 في ملعب الاتحاد على تشيلسي، إنزو ماريسكا. وحلقة جديدة في أدهم من الملاعب. لو وصلك الفيديو خش اعمل سبسكرايب واخبط اللايك الجميل وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد أول بأول. كان معكم أدهم شاهين. يلا بينا نبدأ. عمر مرموش يا جماعة، أنا فرحان فرح، أنا كأني النهاردة بتفرج على منتخب مصر في نهائي كأس العالم. إيه ده؟ إيه ده؟ فرحة. بص، أنا مهما اتكلمت مش هوصف مدى فرحتي النهاردة بماتش أولى ماتشات عمر مرموش مع مان سيتي تحت أفضل مدرب على الإطلاق هو بيب جوارديولا. حاجة تفرح يا جماعة، حاجة في منتهى الفرحة. إيه ده؟ اولا لعب اول ماتش ليه، هو لسه جاي، ده اول ماتش ليه قصاد تشيلسي. معنى ان بيب جوارديولا يلعب عمر مرموش مع هالاند ولاعيبه، احلى حاجه بقى عجبتنا يا جماعه ان هو لاعبه مهاجم تاني. مهاجم تاني اللي هو في العمق شويه بيروح على الاطراف. لو احنا شفنا لما راح على الطرف ريس جيمس كان بيعطله ريس جيمس جيتا شويه وسريع وفي الالتحامات قوي، لكن عمر مرموش جاب جول يا جماعه. مرموش في اولى ماتشاته جاب جول، بس جون اوف سايد عادي مش اشكال، بس هنحسبه احنا جون يعني. وراح وبتاع والجماهير كلها فرحانه بيه واللعيبه كلها فرحانين بيه والنادي كله فرحان بعمر مرموش يا جماعه. الفرعون المصري الجديد في البريمير ليج، والمنافسه هتبقى شرسه، المنافسه هتولع. مرموش وصلاح والدنيا، مع اعتذاري طبعا وكل احترامي لسام مرسي يعني في ابسويتش وعامل شغل وبتاع، انا قصدي على مرموش طبعا ومحمد صلاح والاحترافيه. عايزين من ده كتير يا مصريين. مرموش وصلاح حاجه تفرح، حاجه نموذج مشرف. انا مستمتع بامانه طالع النهارده. يعني ما كنتش عامل حسابي ان هسجل واصور واتكلم عن عمر مرموش، بس الفرحه مش سايعاني، قلت لازم اطلع اشارككم فرحتي واتكلم عن اللي حصل النهارده. بيب جوارديولا بدا بخوسانوف المدافع اللي الصفقه الجديده اللي لسه جايه، وعمر مرموش. عمر مرموش مفيش كلام، ليه؟ انت مهاجم، وعمر مرموش مش من النوع اللي عايز يقعد ويتاقلم وبتاع. هو بقاله كتير في اوروبا، وهو يعتبر اتولد هناك في اوروبا، يعني هو انطلقته في اوروبا، ما لعبش في مصر كتير. مع لغه، معاه كل الامكانيات اللي تاهله ان هو يلعب على طول، ما يقعدش دكه يستنى. معاه امكانياته والكواليتي بتاعه والتكنيك بتاعه، يلعب وينج ليفت ويلعب سترايكر ويلعب تحت المهاجم ويلعب رقم 10، يلعب في اماكن كتير. عمر مرموش حل كبير. احنا شفنا النهارده لسه اول ماتش جاي داخل على ارسنال، معرفش في كلوب بروج في دوري ابطال اوروبا ليه الامكانيه ان هو يلعب ولا لا، لو حد عارف يقول لي في الكومنتات، بس هي حاجه تفرح. عمر مرموش النهارده طلع في الدقيقه 70 لعب على دي بروين يا جماعه، لعب على دي بروين، دي حاجه مشرفه. عمر مرموش مثال لكل لاعب مجتهد مصري بيدور على هدفه وحلمه، حاجة تفرح، حاجة مشرفة. شفنا الجمهور عامل قلق النهارده. بيب جوارديولا طبعا الغلطة اللي عملها هو خيسانوف. يعني انت جايب مدافع صفقة جديدة تشركه معاك في الماتش، في اول ماتش ليه يكون قصاد تشيلسي وماتش مهم. طبعا خطأ فادح اللاعب. هو انا شايفه مدافع كواليتي، مدافع حلو، كواليتي مدافع حديث اللي هو يبني بالكوره ويقف على الكوره، بس طبعا الواد مرتبك في الدفاع، طبعا مرتبك خالص. كان خطأ جسيم النهارده تسبب في الجون الاول لتشيلسي، وشفناه لا يجي منه في ممكن يطلع قماش وليه كواليتي حلو. خيسانوف المدافع. عمر مرموش كلمنا، انا فرحتي بس مش يعني اتكلمت عليه كتير. لا هو يا رب يا رب ربنا يوفقه ويكرمه. بيب جوارديولا حاليا دخل في المقاعد المؤهله لدوري ابطال اوروبا وهو في المركز الرابع في اولى ماتشات عمر مرموش معاه. وشك حلو يا مرموش. ويعني انا اول مره في حياتي اشجع مانشستر سيتي عشان تكونوا عارفين بقى. يعني انا بعشق تشيلسي، ولو ارسنال انا ما اعرفش هعمل ايه في ماتش السيتي قصاد ليفربول. بامانه انا اول مره اشجع السيتي النهارده، كانت حاجه تفرح. كل ما الكاميرا تيجي على مرموش كنت فرحان جدا فرحه مش سيئاني.
يا رب كل اللعيبه المصريين تبقى كده، نتمنى التوفيق ليهم كلهم. وكده يبقى مانشستر سيتي في المركز الرابع ب41 نقطة، فرق 3 نقاط عن نوتنجهام فورست المركز الثالث، و6 نقاط عن أرسنال المركز الثاني، و12 نقطة عن ليفربول في المركز الأول. ليفربول طبعا كسب النهاردة بخماسية وجول لمحمد صلاح. محمد صلاح طبعا اللي معودنا دايما ان هو بيجيب اجوان احترافيه مش ممكن، مش معقول يا جماعه. محمد صلاح على الجون خطير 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 جدا، الكوره هوب على صدره من لمسه واحده جاب الجون. محمد صلاح طول عمره على المرمى ما بيسميش، الكوره بتيجي على طول ودي، مش لسه هتفنن وهمرقص وهعمل وهروح وهاجي واستنى ارنولد جاي لي من ورا، لا خلص على طول الكوره في رجلي شوط على المرمى، وهي بقى ونصيبها شوط في الجون وخلاص. وده اللي مميز محمد صلاح ان هو جريء على الجون. نيجي على طبعا ماتش السيتي وتشيلسي والاهداف. الهدف الاول من خطأ فادح طبعا من كيسانوف، لان الولد يعني مرتبك زي ما قلنا. الجون الاول المهاجم المدافع المهاجم الظهير الوهمي او المهاجم الوهمي الاختراع الجديد من بيب جوارديولا هو جيفارديولا. يا جماعه جايب 5 تجوال، احنا عايزين نفهم ده مدافع ولا مهاجم. عليه تحركات مهاجمين، اتحققت له 3 فرص محققه، راح على الجون هدد الجون ب3 مرات النهارده يا جماعه، 3 مرات هدد الجون وجاب جون منهم جيفارديول المدافع المهاجم. الجون الاول. الجون الثاني طبعا يعني خطأ فادح كبير جدا من سانشيز حارس مرمى تشيلسي، وهالاند دخل على طول حطها له من فوق. والجون الثالث ب4 لمسات، بناء لعب ممتاز من إيدرسون، لمسه لدي بروين اللمسه الثانيه، لهالاند اللمسه الثالثه، اللمسه الرابعه فودن خلصها في الشباك انفراد. جون بناء لعب ولا اروع، هجمه نموذجيه، بناء لعب، تطوير، هجمه، هجوم وانهاء هجمه ولا اروع. ده كان ملخص ماتش السيتي وتشيلسي ب3-1. وبكده خلصنا كل كلامنا النهارده عن البريمير ليج. وارسنال يا جماعه طرد في ويلفرهامبتون، وطرد الارسنال، وكالافيوري نقصهم في الدقيقه حاجه و70. ارسنال بيعاني احنا كلنا بنشوفه بيعاني من غير مهاجم، ما جابش صفقات، ما جابش تدعيمات، عنده اصابات بالجمله. ما اعرفش جماهير ارسنال او جمهور نادي ارسنال مقتنعين ان ناديهم السنه دي هيحقق الدوري ازاي او هينافس على الدوري ازاي؟ اذا كان السيتي لما كسب الدنيا ملخبطه وليفربول بيخبط في بعضه ان السيتي راجع تاني على المنافسه. ليفربول مقتنعين ان المنافس بتاعهم المباشر هو مانشستر سيتي مش ارسنال. دي المفاجاه الكبيره يا جماعه. كده مفيش حاجه تاني نقولها النهارده عن البريمير ليج. ختاما كان معكم ادهم شاهين، واشوف وشكم بخير في حلقه جديده.